هذه السمكة على وشك أن تعيش أسوأ لحظة في حياتها، فهذه السلحفاة تقترب ببطء شديد من السمكة دون أن تلاحظ. لكن برأيك، هل ستتمكن السلحفاة من تنفيذ خطتها أم ستكتشف السمكة الأمر وتهرب؟ لقد قطعت السلحفاة شوطا كبيرا ولا تزال السمكة غافلة تماما. هل السلحفاة ذكية حقا أم أن السمكة بلهاء؟ ورغم اقترابها الشديد تحافظ السلحفاة على هدوئها، بينما السمكة لا تزال غير مدركة. وبعد هذه الملاحقة الطويلة قررت السلحفاة أن تنهي مهمتها.